هنا العاصمة الصينية بكين، وهنا قاعة الشعب الكبرى، حيث سيعقد الاجتماع المنتظر للحزب الشيوعي، اجتماع سيكتب للصين تاريخا جديدا، ومعها بالتأكيد للرئيس شي جين بينغ الذي قد يتحول إلى الرئيس الأبدي للتنين الصيني، ويعزز بذلك قبضته على البلاد وسيطرة حزبه. والمفارقة أن شي سيستمر مع صين أقوى من التي استلم زمام السلطة فيها قبل سنوات. فهل ستنجح خطة زعيم الشيوعية الصينية؟ وماذا يعني أن يتحول إلى الرئيس الأبدي؟ بيوم 16 من أكتوبر الجاري ستكون أنظار العالم كله متجهة إلى بكين، حيث سيعقد الحزب الشيوعي الصيني المؤتمر الوطني في قاعة الشعب الكبرى. ومن المرجح أو حتى المؤكد أنه وبعد نهاية المؤتمر المغلق سيخرج التصريح أن شي جين بينغ سيبقى زعيما للصين ل5 سنوات قادمة على الأقل، ومن ثم قد يبقى زعيما أبديا كأسلافه. ولكن ما هو الفرق؟ المؤتمر الوطني للحزب الشيوعي يعقد مرة كل 5 سنوات، ويجسد السرية التامة للحزب، كما تقول صحيفة بوليتيكو الأمريكية، حيث لا يعرف الشعب الصيني عن ذلك المؤتمر سوى المكان الذي يعقد فيه وما يقوله الإعلام قبل وبعد المؤتمر. وما أعلن عنه في هذه المرة أن المؤتمر سيوافق على تعديل وصف بالغير محدد للدستور الذي قام الرئيس الصيني بتعديله قبل مدة ليسمح له بالبقاء بولاية رئاسية ثالثة لم تحدث من قبل، فيما بقية التفاصيل ستبقى سرا ولن تعلن للجمهور حتى مرور أسابيع من نهاية المؤتمر. لكن الحدث الأهم هو بقاء شي في كرسي الحكم، فقد منح الحزب في نوفمبر الماضي شي قرارا مهما اعتبره فيه شخصية مهمة لنمو الصين اقتصاديا وسياسيا، ليضعه ذلك القرار في مساواة واحدة مع الزعيم التاريخي للحزب ماو. لكن الفرق أن ماو كان يحكم صينا فقيرة ومنهكة، أما اليوم فإن شي يحكم بشكل حقيقي دولة الحزب الواحد التي تتنامى قوتها الاقتصادية والعسكرية والسياسية، وتظهر للعالم بشكل مباشر طموحاتها ومشاريعها التوسعية. بقاء شي سيوسع من الحرب مع واشنطن الممتدة منذ سنوات، فقد كانت الصين في السابق في نظر واشنطن دولة بعيدة عن الديمقراطية وحقوق الإنسان، لكنها اليوم وبعد عقد تقريبا من حكم شي باتت أمرا واقعا أمام واشنطن، فلم تعد الدولة العاقة بل باتت المنافس العالمي الرئيس للولايات المتحدة وحلفائها. وبقاء شي يعني المزيد من المنافسة والمواجهة، وفي ذات الوقت يعني قوة أكبر له لتنفيذ تدخلات عسكرية حتى لم تجرؤ عليها الصين من قبل. ورغم المشاكل الداخلية التي يعيشها الصين في الفترة الأخيرة، إلا أن بقاء شي بالسلطة سيمنحه فرصة أقوى لتثبيت نفوذه هو ومن يحيطون به، إذ تقول التقارير أن شي وصلت سلطته وتحكمه لمجتمعات كانت تعتبر بالسابق محصنة، منها النخب الثرية في الصين والمعروفة باسم فرادي، حيث تقول المصادر الحكومية أن شي يسعى لفرض حالة من التوازن بين طبقات المجتمع. لذلك أجبر أكبر الأغنياء وكبرى الشركات في أغسطس من العام 2021 على المشاركة بمبادرة الرخاء المشترك، والتي دفعوا بسببها مليارات الدولارات لإثبات التزامهم بالخطط الاقتصادية التي لم تكن تؤثر عليهم بالسابق. ويرجح أن يقوم شي بعد المؤتمر بتغيير كبير في المناصب، حيث سيعزز وجود الأشخاص المقربين منه في مناصب استراتيجية، وذلك ليكون بأمان تام ويقضي على أي أصوات تحاول الإطاحة به. تقول صحيفة بوليتيكو الأمريكية أن الداخل الصيني سيزداد قمعا، أما الخارج فسوف يشاهد الكثير. ويقول الواقع أن شي تولى الصين منهكة ومتعبة، ويستمر اليوم في الحكم في صين قوية ومنافسة لأقوى دولة في العالم، حاملا معه الكثير من التحديات مثل النزاع الطويل والمستمر مع تايوان ومشكلة العقارات الصينية العالقة منذ مدة.
يضاف لذلك الاستمرار في سياسة صفر كوفيد في الصين، والتي يسعى لها شي لضمان المحافظة على الاقتصاد الصيني. 5 سنوات جديدة سيحكم فيها شي قد تمنحه الفرصة المناسبة ليستمر أكثر وأكثر في حكم التنين، ليكون الزعيم الأبدي للصين الشعبية.